أهلا بكم مشاهدينا الكرام مرة أخرى. أكيد حضراتكم بتتساءلوا عن الصورة الغريبة اللي موجودة دلوقتي على الشاشة. احنا في هذه التغطية الحقيقة هنتكلم عن ظاهرة هي منتشرة طبعا بين الرجال، واحنا هنتكلم عن الشخير. لكن هذه الدراسة تم إجراءها عن الشخير بين السيدات. دراسة غريبة جدا، ونتابع مع حضراتكم التفاصيل الغريبة واللي أثبتتها هذه الدراسة، وإن الشخير بين السيدات أثناء النوم ليه حيثيات متعلقة بيه. كانوا من وقت للتاني في دراسات كثيرة في هذا الأمر بيتم إجراءها. طيب خليني أقول لحضراتكم أنه آخر دراسة أجريت توصلت إلى أن الشخير أكثر شيوعا عند النساء مرتبط بنقص بعض الهرمونات. هذه الدراسة تم إجراءها على 774 امرأة تتراوح أعمارهن بين 40 و 67 عام، وده في 7 دول مختلفة. تم فحصهن وكان ما يقرب من 3/4 هذا الرقم، بنتكلم تقريبا عن 551 من ال 774 امرأة. كان واضح جدا أنه هناك مشكلات تتعلق بنقص بعض الهرمونات. هذه الدراسة وجد الباحثون في النرويج أن المشكلة بتكمن في نقص هرمون الأستروجين والبروجسترون، وأن هذه الهرمونات هي اللي بيتم استبدالها عند النساء والتي يعانين من العلاج التعويضي بالهرمونات. ده طبعا بيزيد الأمال في أنه يمكن أن يساعد احنا عارفين الشخير اثناء النوم وممكن هو بيؤدي لتوقف التنفس. اظهرت النتيجه ان النساء اللي اجريت عليهم الدراسه بيعانوا في كثير من الاحيان اما من التنفس غير المنتظم او اللهث اثناء النوم او الشخير، وده شيء ازعج العديد من الناس بالتاكيد، وازعج الاخرين خلال ال 12 شهر اللي اجريت خلالهم الدراسه. الحقيقة أنه اختبارات الدم أظهرت أنه إذا كانت النساء قادرات على مضاعفة كمية نوع من الأستروجين أو البروجسترون، ده ممكن أنه هو يقلل من احتمال إصابتهم بالشخير أثناء النوم بنسبة 19%. أما إذا تمكن من مضاعفة، احنا كنا بنتكلم عن الاستروجين عفوا، اما لو تمكن من مضاعفه كميه البروجسترون لديهن هيكون اقل عرضه بنسبه 9%. مضاعفه هرمون الاستروجين هيقلل الاصابه بالشخير اثناء النوم بنسبه 19%، لكن مضاعفه هرمون البروجسترون هيقلل من الاصابه بنسبه 9%. هناك ادله محدوده تشير أن العلاج التعويضي بالهرمونات يمكن أن هو يقلل من مخاطر هذه الحالة، لذلك هناك حاجة إلى مزيد من الأبحاث في هذا الأمر. يمكن أيضا الباحث الرئيسي لهذه الدراسة قال إن هذه الدراسة مثيرة جدا لأنها بتشير إلى أن العلاج التعويضي بالهرمونات يمكن أن هو يكون حلا عند بعض النساء اللي بيعانوا من هذه الظاهرة وتوقف التنفس، كل ذلك بالتأكيد أثناء النوم، وده أرجع السبب في الكثير من الحالات بسبب انقطاع الطمس عن النساء. قال كمان انه شيء مهم جدا البحث في هذا الامر، لان توقف التنفس اثناء النوم مرتبط بامراض خطيره جدا، مثلا بنتكلم زي امراض القلب وايضا السكته الدماغيه وغيرها، ويمكن من خلال العلاج التعويضي بالهرمونات مساعده العديد من النساء اللي بيعانين من صعوبة شديدة في الشخير أو التنفس إن هم يقضوا على هذه الظاهرة. وطلب من هؤلاء النساء 3 أسئلة كده إضافية حول الأشهر 12 شهر الماضية، ده لمعرفة إذا كان من الممكن إن هم بيعانين من انقطاع النفس الانسدادي أو اللي بيصبح أكثر شيوعا وشدة عند النساء. لم يقارن الباحثون الحقيقة بشكل مباشر مستويات هرمون الأستروجين أو البروجسترون عند النساء واللي بتنخفض بشكل كبير، زي ما قلنا ممكن تختلف وبتنخفض بسبب انه في اعراض مختلفه ومتفاوته، سواء بنتكلم مثلا عن النساء المدخنات، بنتكلم ايضا عند النساء مثلا وزن زائد، لأنها بتختلف من حالة للأخرى، وهناك عوامل كثيرة جدا بتؤثر على هذا الأمر، زي ما قلنا وزن المرأة إذا كانت مدخنة أم لا، كل هذا بتختلف من حالة لحالة. في الآخر كل هذه الدراسات لم يتم تأكيدها بشكل كبير، لكن احنا في انتظار المزيد من الدراسات خلال الفترة القادمة. لهنا تنتهي هذه التغطية، وكل الشكر موصول لحضراتكم على طيب المتابعة، وإلى اللقاء.